السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة موضوعنا عن فيروس بي الكبدي. فيروس بي الكبدي من ضمن الأمراض اللي بتصيب الكبد، واحنا عارفين ان في الفيروسات اللي هي بتصيب الكبد اللي هي الاي والبي والسي والدي والاي. فيروس بي الكبدي بينتقل عن طريق العلاقة الجنسية، عن طريق الدم ومشتقاته، عن طريق الحقن الملوثة اللي بيتعاطاها الناس اللي بتاخد مخدرات. الحاجة التانية كمان عن طريق من الأم للطفل. فبرضك من ضمن الطرق اللي بتنقل المرض الوشم من أدوات يعني ملوثة، أو الحجامة من أدوات ملوثة. مهم جدا ان احنا نبقى واخدين بالنا ان هذا المرض لا ينتقل عن طريق القبلات، عن طريق الاحضان، عن طريق التلامس بالايدي، عن طريق الاكل والشرب. الحاجات دي لا تنقل المرض. بالنسبة للمرض ده اساسا لما بيدخل جسم الانسان، منه الحالة الحادة ومنه الحالة المزمنة، وده بيعتمد على مناعة الشخص نفسه. لما تكون مناعة الشخص نفسه كويسة، الفيروس ما بيعملش أعراض، يعني المريض ما ياخدش باله إن هو حصل له إن دخل في جسمه الفيروس. ومنه الحالة المزمنة اللي هي أساسا ودي نسبة قليلة من حوالي 5 ل 10%، بيحصل يعني أعراض لهذا المريض، والأعراض دي هي بتستمر معاه أكتر من 6 شهور، ممكن تستمر معاه لمدة سنوات، وتؤدي إلى فشل كبدي، وتؤدي إلى تليف بالكبد، وتؤدي إلى في بعض الأحوال إلى سرطان في الكبد. مهم جدا إن احنا ناخد بالنا إن المريض ده بيحس بإن هو عنده غثيان، قيء، بطنه بتوجعه، صداع، أوجاع عامة بالجسم. مهم جدا ان احنا نبقى واخدين بالنا ان بعد كام يوم نلاقي ان العين اصفرت والبول بقى غامق زي الشاي. في بعض الاحيان القليله ان المرض ده او الفيروس ده بيدي مضاعفات ايضا على الكلى، بيأثر على الكلى، بيأثر على الاوعيه الدمويه، ويؤدي الى امراض مناعيه بالشرايين. هذا المرض أيضا بيؤدي في بعض الأحيان لطفح جلدي، بيؤدي في بعض الأحيان لالتهابات في المفاصل. زي ما اتفقنا، هذا الفيروس ممكن يؤدي إلى مرض مزمن بالكبد. طبعا هي دي الخطورة بتاعة المرض. بالنسبة لهذا المرض ليه تحصين، والتحصين ده احنا بننصح طبعا ان اي حد اتشك من إبرة ملوثة من شخص مصاب بفيروس بي، إن هو ياخد التطعيم بتاع فيروس بي اللي هي الجرعة الأولى، وياخد المصل بتاع فيروس بي فورا في خلال 24 ساعة. طبعا التطعيم بتاع الجرعة الأولى بعد كده بياخد الجرعة الثانية بعد شهر، بعد كده بياخد الجرعة الثالثة بعد 5 شهور من الجرعة الثانية، علشان نقدر نحميه من انتشار فيروس بي في جسمه. لأن الشكة دي في حوالي 30% ممكن تنقل المرض، وخصوصا لو كان الإبرة من النوع الواسع اللي احنا بنسميها كانيولا. طبعا ما ننساش ان اللي يتشك لازم يغسل الإيد أو الحتة اللي اتشكت بمية وصابون مباشرة، وما يعصرش الجرح ولا حاجة، ولكن فقط ياخد التطعيم اللي هو المصل وأول جرعة من جرعات اللقاح. طيب بالنسبة لهذا الفيروس احنا بنشخصه ازاي؟ بنشخصه عن طريق الدم. بناخد عينة نلاقي انزيمات الكبد عالية، ونلاقي نسبة الصفرة عالية، وبنعمل الاختبارات اللي هي بتاعة الأجسام المضادة، هيباتيتس بي سيرفيس أنتيجين، وبالتالي احنا بنقدر نشخص الحالة
ونفرقه ما بينه وما بين الفيروسات الأخرى اللي بتؤثر على الكبد. بالنسبة للتطعيم بتاع الأطفال، ده بيبقى تطعيم يعني إلزامي، وطبعا الجرعة الأولى بتتاخد في أول يوم من الولادة. بالنسبة للمريض اللي هو الحالة الحادة، مش محتاج عادة علاج. يعني عادة الحالة بتمر عليه من غير مشاكل، إلا إذا كان عمل الفيروس التهاب شديد أو فشل كبدي شديد. في الحالة دهيت على طول بيدخل عناية مركزة وبيبتدي العلاج بتاعه. أما الحالات المزمنة فدي محتاجة علاج. وطبعا دلوقتي في الوقت الحالي في علاجات حديثة جدا، هي ما بتنهيش المرض او ما بتشيلش فيروس بي خالص او تنهي عليه، ولكن بتقلل جدا جدا من انتشاره ومضاعفاته. من ضمن الأدوية اللي موجودة في الوقت الحالي الانتيكافير والتينوفيفير واللاميوفيدين والبجايليتد انترفيرون. طبعا دي بتجيب نتائج كويسة. الوقاية أهم شيء طبعا، نبتعد عن العلاقات الجنسية الغير آمنة، نبتعد عن يعني الحقن الملوثة أو الحجامة أو الوشم بأدوات ملوثة. في نفس الوقت ما نستعملش أدوات المريض زي فرشة السنان أو زي موس الحلاقة، نبتعد عن هذه الممارسات الخاطئة. مهم جدا جدا زي ما اتفقنا، أول ما نتشك خصوصا الفريق الطبي أو الناس اللي هي بتتعامل مع الدم، أول ما أي حد يتشك ياخد الإجراءات فورا عشان ما تحصلوش العدوى. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.